يلا حبيبي، انت وربعك جروا من هنا، لعبانة نفسي، توني جاي من التمرين. هذا شماله؟ هذا يحكي صدق؟ ما نطلع، شو تسوي؟ برا. لا ظل تاكل خرا، قلنا لك ما نطلع، لا تلح. برا، هذول ويا من اندقوا اقوى لاعب. وخر عني جواسم، لا يطبق. القوة المفرطة، اليوم اصمت اجدادكم. ولكم اشردوا، هذا يعاف. بعلي الا فلش الماسحة على راسك. لما مال مخانيث. انت شنو مراد على مدار جانا وحدك؟ شو تعال. لكم انا على ابوكم ولا ابو طرايبكم ولا ابو الساعة السوداء اللي جيت بيها. هل من مبارز؟ ادري انت شنو مرحب، طب تبارزني، شو تعال. اقوى لاعب اريد. ويلي بوي. هاي ايش بيها العالم تتعارك؟ اويلي فافون. هم زين متتقبل النتائج مال السادس. اليوم اصمت اجداد اجدادك. ولك عوف. وخر.